عجبتك هذه la couleur وراكي حابة تخرجيها وما على بالكش واش من mélange يخرج لك هذا اللون تحديدا، اروح نقول لك واش ديري. اول حاجة راح décaper شعرك، يعني ديري له عملية سحب اللون، ومشي لازم يلحق درجه تفتيح 9 ولا 10، غير 8 تكفي. بعدها تجيبي صبيغه من la marque Bébé Rose اشقر عسلي لامع 9.33. والحاجة اللي تعجبني في la marque Bébé Rose انه فيها الوان ما تلقاهمش في les marques واحد اخرين. شوفوا هنا راه يجي معاها الاوكسيدو تاعها، ويجي فيها البلسم مثبت اللون، القفازات، والكتيب الصغير اللي فيه جميع المعلومات. نرجعوا للقاعدة اللي لازم تتوفر عندنا باه نتحصلوا على هذا اللون. اول حاجة لازم عملية سحب اللون، اي ديري ال décapage، درجه تفتيح 8 تكفي. بعدها تحطي هذا الرقم وراح يخرج لك طبق الاصل اللون اللي شفتيه في بداية الفيديو. وبلا ما ننسى البنات، بديل الزيت تاع Bébé Rose يرجع الشعر روعه روعه، جربوه ورجعوا لي بالخبر.